هيك. هون صار المشكلة. قلت له ممنوع تفوت، لا تفوت، واقف قدام البيك اب. انا هون عيطت له، قلت له شو عم تعمل يا عمر؟ هون بلش. هون. اجى اخذ حديده مني، شفته؟ هون بلش. هون دبك. كل أربعة كان. ايوه انت كنت معه؟ انا عم بفش طبعا. هاي انا هون مهديني. انا متضايق. انا هون اخوان، شفتني؟ هذا اللي عم يضرب سكينة، لا شايفه في 10 السكين ورا خالد، يا هو عم يطلع السكين ويبعد، يطلع السكين ويبعد، هو اللي طلع العالي. عم يطرقني بالسكينة هون، شفته؟ هون وقعت عليه. انا لك وين هون، هاي اللي هون وقعت عليه، وقعت عليه هون، اكل السكينة كسكس. هون عليه اكل سكينة. هذا علي السابع اكل سكينة في بطنه. رجعوا ظهره. هربوا. هون عم شوف حصلت. بس خلص.